إلهنا الطيب نشكرك، نشكرك يا رب، نشكرك أنك بتصحينا وتفوقنا. الظهر عينينا شغلت بالدنيا وبقينا ندعي لبعض بطول العمر والصحة، وكأننا بتوع الدنيا ونسينا ندعي لبعض بأن احنا نشهد لك ونقول كلنا عقبالنا ويا ريت نبقى شهداء من أجلك. نخجل منك يا رب انك فين لما لقيت واحد زي ابونا سمعان جاهز ليك مستعد عشان تتمجد فيه، انما كتير لسه مش جاهزين يا رب. نخجل لاننا لسه ماسكين في الدنيا وفاكرين ان لينا في هذه الحياة مجد او كرامة او راحة، ونسينا ان احنا غرباء نزلاء مستنين اليوم اللي نخلع اجسادنا كلنا وندخل عندك. سامحنا رب لاننا افتكرنا الدنيا هتنصفنا، ويبدو ان احنا حطينا رجائنا في بشر، ويبدو نزلنا نظرنا من السماء للارض كل شويه تفوقنا لانه لا نعرف اخر سواك. انت الهنا، انت رجائنا، انت ملكنا، انت قاضينا، انت مخلصنا، انت رب الجنود، انت ملك الملوك، انت ضابط الكل، انت الصخره والمعونه، انت القادر دائما على كل شيء. فيك وحدك نحتمي يا رب. لو هاج العالم علينا كله لن نهتز لانك مسؤول عن خلاصنا، وعدت ان شعر من رؤوسنا لا تسقط الا باذنك. ثبت ايماننا يا رب، زود نظرتنا للسماء ورجائنا في الحياه الابديه. خلي كل شعبك يشتاق للاستشهاد، خلينا كلنا نتمنى نقدم اجسادنا ذبيحه زي ما قدمت جسدك ذبيحه لينا. من احنا عشان نستاهل يا رب نلبس الثياب البيض ندخل للمجد الابدي ونسبحك الى الابد ونحسب مع القديسين الساجدين لالامك الى ظهر الظهور. حرك قلوبنا يا رب بالغيره المقدسه، رجعنا بالتوبه تاني نتشبه بيك، نتشبه بقديسيك، نشهد ليك اكتر، نعلن للعالم ان احنا ما بنخافش، احنا ما بنخافش، احنا مطمنين قوي لاننا بيخدمونا خدمة عمرنا لما يقصروا علينا الوقت والمسافة ويدخلونا السماء من اوسع ابوابها ويدونا بدل بس كرامة الحياة الابدية مجد وكرامة الاستشهاد. مؤمنيك يا رب، كل مؤمنيك احسبهم مع شهدائك. خلينا كلنا نتشبث بصليبك ونحمل الصليب في قلبنا وعقلنا ولساننا، وطول الوقت نصرخ إليك يا إلهنا المصلوب، متعنا بشركة آلامك حتى نحسب مستحقين أن نقوم معك ونتمجد أيضا معك. سامحنا يا رب على كل قلق دخل قلبنا، كل اضطراب، كل غضب، كل إدانة، كل إحساس بشري بالظلم. سامحنا رب إن كتير مننا اتهمك إنك مش مراعي دم ولادك. سامحنا لأن في ناس صعب عليها منك، حتى رجالتك وكهنتك يا رب بيتبهدلوا عشانك، ونسينا إن ده وعدك، وعدك إن احنا نمشي وراك. إن كان العالم قد أبغضني سيبغضكم، وستأتي ساعة فيها يظن كل من يقتلكم أنه يقدم خدمة لله. أشكرك أن احنا شايفين آياتك بعنينا، وعودك واضحة قدامنا. نترجاك يا رب خلينا ماسكين في السماء وماسكين في كلامك، وفرحانين باللي بتعمله معانا، فرحانين أنك بترفع رأس كنيستك القبطية عشان تشهد لها عروستك المزينة
بالدم العرس. قوينا يا رب، قوينا كلنا عشان نفرح باللي بيحصل، قوينا عشان نتحرك بحرية وبلا خوف، بحكمة بثقة، لكن نترجاك ما تسيبش الغضب والكره يدخل قلبنا. ارحمنا يا رب من المشاعر الرديئة، حط فينا قلبك الطيب اللي علمنا نصلي اغفر لهم يا أبتا لأنهم لا يعلمون ماذا يفعلون. نعم نصلي يا رب من أجل كل اللي بيعملوا كده، كل اللي بيتأمروا علينا، كل اللي يتمنوا هلاكنا، كل اللي يتمنوا فنائنا، كل اللي بيكرهوا اسمك وصليبك، من قلبنا بنصلي لهم يا رب، اغفر ليهم يا رب، اغفر ليهم لأنهم لا يعلمون ولا يعرفون شمالهم من يمينهم. ليتك يا رب تتمجد معهم، احنا نروح فدية ليهم يا رب، نموت عشانهم بس يعرفوك، وهم كمان يوصلوا السماء ولا يهلك أحد، لأنها مشيئتك يا رب الصالحة أنك تريد أن الجميع يخلصون ولمعرفتك يقبلون. انزع مننا الحزن الرديء، انزع مننا الخوف والقلق، انزع مننا التفكير البشري، انزع مننا الاتكال على ذراع بشر، انزع مننا الرجاء من رؤساء، انزع مننا الاهتمامات الأرضية البطالة، انزع مننا الكسل والفتور، انزع مننا كل حاجة معطلانا نحن نعيش كما يليق بأولادك. بارك كنيستك وشعبك، صبر يا رب المجروحين، عائلات الشهداء كل واحد اللي نسناهم وهم ما نسيوش جراحهم يا رب، أرامل الشهداء وأولادهم وأمهاتهم، اسندهم يا رب وعزيهم وفرحهم انهم بقى لهم مكان كبير وان أولادهم منورين في السماء. اسند يا رب كل المتألمين المجروحين المعذبين في تجارب متنوعة، اسند يا رب المظلومين في هذا الزمان، ارحمنا يا رب من عدو الخير مؤامراته وحيله، لكن من أجل ضعف إيمان شعبك ليتك لا تبطئ يا رب، انصف المظلومين ولا تبطئ، لأن إيماننا على قد يا رب، زي ما كل مرة بتتمجد وتظهر إيدك بقوة وتظهر عملك القوي عشان إيمان ولادك يثبت، اتدخل بسرعة يا رب. بارك يا رب كل ما تمتد إليه أيدينا، اذكر سلام كنيستك في كل العالم، اذكر يا رب الذين ليس لهم أحد يذكرهم، من أجل أمنا العدل بركة مريم الرؤوس وكل قديسيك، اسمعنا لما نقول لك والشكر أبانا الذي في السماء، تقدس اسمك ليأتي ملكوتك، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا، لأن لك الملك والقوة والمجد الآن، محبة الله الآب نعمة ابن الوحيد ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح شركات موهبات وعطية الروح القدس تكن مع جميعكم ابنه بالسلام سلام.